مالتي خنن حزي أمتى أكيد مي خيا أمتى خطيقني أمتى فيديو حزنا أنا خطيق أنا أسخن متى ما يتغيرنش أي تغيرن متى أنا من هذه متى جزاكم لازم مش الكلمة أنا أنا كل بدان بين كنت متى فلتكن إيش متى خكون عنا جزانا حزون من مستفدر النجارين عنا جزانا إيش ترى بيزا كيف نغني إيش كيف نغني ترى شعرت أنت كندا عراتي كنا أنا يدك فيديو مستلقى غطري يا أخي نايم فيديو زحزو نايم فيديو إذا تزمت فيديو ني بيزا خطر قال لا فيديو دقيقكم قريتكم ديو نقرمي لا يا أخي تحب لها أرد أني نقرم كيس لك لهم ترى شعرت ودا عرفت أن يحكم جراش أنا كنت عيني زي تغير سمحان كايز قرمنا أنا جزاهات ملس مسقولنا دك أسكاسنا جزاهات ملس ديو نقرمني سويت الملس اللي يا أخي ميقر خردك أيكونن أي كتزارن النعي إيش ملس اللي ملس الكيك أنت أخ ملس الكل على كتملسي خا خيفوتها هاي تكبر لها خازي مز عرك خمس حفت خدك إسكاديو نقرمني مز حفت خدك إسكاد عرك عرك خوينا مسات دكس إني دكس نفلتني خومي أنا تكبر لها أيوه كاي ما خاز بالعن فاي كراك دالي خان نقرم مسكين هاز حفتي أنا دكس ولا نيرة دكس ولا تسنع خوي زين صفكوا ديو نسقط قار ترجعين مو عي قدامكي بيسا ترجع أي تنقعني ترجع ليلي ترجعي زريلي ريا كي تقرني ترجع مش كي تزارني اسمعي يكون كلها أنت كذي خرجت كله خم تحسوا يكونن أي تنقعني تحسوا اللي خلينا أي تنقعني من ما يقرنا أنكم تحسوا اللي يكونن أنا غو ما يقبرن من ما يقرك بدس لك محل من ما يقرك يا ون معتك محللك من ما يقوركن أي تنقعني فيديو حزناني رنا أنا فيديو أي تنقعني إيشي كم تحسوا يقولنا يكونن بونات كم تحسوا يكونن ملتي آيات طيقات النيو ملتي حزة ملتي طيقات نخلي من مزقورني أنا تيجي عندي أرى من النبيزة مني حسيت زي أمين كنا غبي تشجري فتى فيديو حزنانات فيديو ليش عمينك أكون جزها خملسك أوكي فيديو خليك جزها خص لك أنا تيمير أنا أزقنت خمس قلت أني كان نودا كم يمنك كان قرمي بلت سلبا كم كردك عدل ده من مجمرعوا كردك عدل تهيكون كل نجارك فتحيو كم زيل كاجنا يخان بيزا ترجع خردك عندك زي سمعني أنا خمي جرو أي تنقلني لك هذا إيش داخلنا علقي أنا خمي يقولكم أنا بيزا سمعني كي تنام إيش غيت ودك غسلنا ترجع سمعني نيمت على شعرك كاش تاي حاجة إيش دزلك كان ميل كان كانت تقرني أنا كنت كان كنت أنا أي تنقلني لك حالي تودنك سخم تحسوا يلا خيكونا اشتاي زي حسب كون قرن شيء كردك كردك أردن شو تايز قرنا يمسيلك ملس لي تايز قرنا يمسيلك دكي ستاني حين من سلزقنا خطي غنوك أمتا كالي من مستقر كاريات ما يوصل ده بعد كبرت يا كانت أنقرا مسكين ملس لي إلك كل اللي أنا كوسي أحمق نجار كمرخا كزي ترفس أين ودعي لك نيرة نخمزنا هاي في التركية حبيبي هاي خاطر لها ملد السن غي في الترس ما ترد اللي ندولك خن تاي كردلك من يمكن لنا ترد كم لسه أنا هون كان يخردلك ملس لي أنا شعرت أني كان خردلك أنا عاراتي تنحنا كن واستوعب أنا أني كمي كوفي لنا نيرنا نواقعنا نيرنا فيديو نخلق غيو فيديو تري تخليخ هاي من تاي لي زي مساز أنا زحدر من نجري ولا تايغيا حق المير حق المير أرفع عليك حفت يا من ميرنا كري عيد اللي مكوي ذاك ما يبكي ولا يتسلي شكرا يوم ترى جاي أقول لك تعال يوم بدز لك حن حلد
تغير هقول عازكم زمت كل نجار دي زغرت كوينو يا رب بس فيديو دخل شو دناي نقرني أنا فقري أنا هم يدعين السيكون كل شيء دنا يسرا دقا فيديو نايت شو دني سمعي ديو ጊዜ ርካሽ ነገር ይገር ማለት እዩ ምስ ጓል ግን ኣነ አይልከስ ዛረኒ እሺ ዳይ ነገር ካዳኒርካ ነዋቂዕና ነበር ምን ካይወት ካይወጣተም ወጻያ ቀደም ሕዝ ምለስ ንገዛ ይልካ ምን ይሰለይ ልስክ እንድኹም መገዛ كنزكو كيمتي حزي تاي حزي لي متري زغل معلت خلي منك خلوغني من تاي زي تملسني وسو يكون حدا انا زحسن اودو زغل معلت خلي مننا نخلي خاي ملس كان زلازي وتخا قري خاديو ملس لي شي تايخ ملسلكي بحدا ايدقسنان بحدا كزافنا دا زيت لنمو اي فطرنكم ايدلن انا هز غبر كاويوتك من ميلنا كنديش اكو كايوتي وصل كانورا كن حزون مسخه مالون مسخه صحون مسخه يودو وصي لاخت متخلات النغرك خلا بس مسرع زي مزارو كان منتاي مشي انت مسنا سرعتي زاري انا شي تلونا رسمي حدا خان على خمسي كزار لها فما فكرت لي كو خيدا فكرت عقيرات تودو ها كانت متشي ميوطني لاودو سمن ميغارت الناس كان دي تطفع أنا خاطري خايلة مأماني تقاقي ترى من النحزون طعيم ناخذ ما يكون كن أنا بما أنه ما يكيركن حفتيا من ما يكيركن أهو نقر سيتخدنن تاريخي يا خيوت كتوت أنا متأت متقول لك زنقران شي هات مالون مسخة لما أنتم مسخة تأخذ مسخة أي توت زنكايوت نقري أنا أي نقر ناخذ نقري يدلن نقرك أي مسأزن كمي كفل أنا كو أنا يجي جاني لشي في الكواكب حاليا كاخد شكر الكاس الذي قال كيمتي الشيخ مزي تشكن ليس لسفلت عندي أنا خاخ زيرها حزونكم سخي إنه لا لزعني أستطيع أن ترجع كيف نخلي أنا كنش كفل مجمرة سمعني كيف تحزمني نيشتين الزرار كم زيل تتكدي فقدل كن أنا بيزا خيتود غسل كل أخذ إيش غسل فاري كغادي أخذ غير تحزمني كفل غسل حنتك زي سمعني إيش حنتك زي سمعني بيزا حنتك زي تغنى قرك إيش عارف حنتك زي أنا دخي مني مسخي أي باس كفل حنتك زي مو سمعني حنتك زي غفل كم زي كيف خدم دورنا يبدأ من الأساس من الإنسان. Sometimes it feels that my entire career over the past 20 years was just for this single moment. When I saw the product plans, I just thought, wow, who wouldn't want to be a part of bringing these cars and this brand to market? معنا سير التقدم. To move forward. It doesn't get easier, you know? Question by question. الفكرة بدأت من عام 2018 برؤية واضحة من سمو سيدي الله يحفظه. It's truly unlike anything I have ever seen before. I really believe great design tells a great story. Ultimately, you need the wow factor. سير تحمل شعار صنع في السعودية لشيء أكبر من مجرد مشروع تجاري لبيع سيارات. في سير نطلق صناعة نلهم وطن ونبهر العالم. عندي أنا ركاشت تزغني أنا مسؤول كده كسر من تايل أنا أكل مي أوكي زارت كله أنا أكل مي أنا نقول كخيل بدزل إيش تأخذ قفر لحن قرن تايجيرك شكالي نقر كستخخني جزاكم الله سيد اللي حبيب بس أقل منهم نقر يقارنا أنا خي حسن دي أنا ناتي كل عاد شكيم كسخ أنا نعرف يفوتي كيف كرك كوي إيش تقبر لحن قرن نزي كايوتي كوت أمشي كمي الشكر داي توتسي أتحفتي بحولنا بكامل زاتيغات النفار